السلام عليكم حمودي. اهلا لله، كيف؟ تمام الحمد لله. بري شديد يا اخي، زي حريزي خلي عمك يخش، انا بردان. خلاص خش. جوعان بردان. برد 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 شديد، برد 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 برد. يا الله انا عشرة برد شديد. ابوك مشى وين يا ولدي؟ ابوي مشوا، هن وامي مشوا اللي فاتحة، سافروا. بركة فيكم، بيجوا لكن. وهاي بيجوا. انت منو؟ يا ولد يا ولد، انا ولد خالد عمة ابوك. في شنو؟ انا بردان وجعان يا ولد يا اخي، انستر معاي لحد ما يجي ابوك بوريك القرابة. ما عندكم باقاكي في البيت؟ انا جعان شديد يا ولدي. والله يا اخي كده مش بشوف لك، احتمال القى لك ان شاء الله عيشه ناشفة زادت. خلاص شوف يا شاطر. باي. عمك مهوي شديد. خلاص سمع، شوف لك طوالي. جوع وصدر طوالي قاعدين نجي، بس من الشتاء ده يجي تيجي تجنني صدق جد. يا ربي المذاكر ده مع البرد ده بيكون تكل الباب كده، نشوفه. يا مذاكر الباب تاكله. ها. الباب تاكله. اجيبه اجيبه، باكله باكله، جيبه باكله باكله باكله، جيبه باكله.